السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هل تعرفون صلاة كفارة الصلوات الفائتة؟ تعالوا نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم. طبعا كل فترة كده بتطلع لنا أوراق بتنتشر أو بوستات بتنتشر بين الناس، وهي تحمل الغرائب والعجائب. انتشر في هذه الفترة ورقة مكتوب فيها صلاة الكفارة عن كل الصلوات التي تركها الإنسان في حياته. يعني لو واحد ما بيصليش بقاله 20 سنة 30 سنة 50 سنة، قال لك إيه هو الحل؟ قال لك الحل إن هو يصلي صلاة واحدة فقط في الجمعة الأخيرة من شهر رمضان بصفات معينة كده. يقول لك والصلاة دي بقى إيه؟ تكفر عن كل الصلوات اللي فاتته، حتى لو كان ساب الصلاة لمدة 20 30 40 سنة، الصلاة دي تكفر عن كل الصلوات. واستدلوا بهذا الحديث. ايه هو الحديث؟ تعالوا نقراه مع بعض. قالوا ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فاته صلاة في عمره ولم يحصي عددها، يعني ما عرفش عددها قد ايه، ما صلاش بقاله 30 40 50 سنة زي ما هو عايز. قال: ولم يحصي عددها فليقم في آخر جمعة من شهر رمضان، في آخر جمعة من شهر رمضان، ويصلي 4 ركعات، يا بلاش، ويصلي 4 ركعات بتشهد واحد، فيقرأ في كل ركعة الفاتحة ثم سورة القدر 15 مرة وسورة الكوثر 15 مرة، ويقول في النية، مع أن النية محلها القلب، ويقول في النية: نويت أصلي 4 ركعات كفارة لما فاتني من الصلاة. قال: فإذا انتهى من الصلاة صلى على النبي 100 مرة بأي صيغة كانت، ثم يدعو بدعاء معين 3 مرات، فهي كفارة ل400 سنة. وفي رواية أنه قال لعلي بن أبي طالب أنها كفارة ل1000 سنة. سبحانك يا ربي. طبعا من المعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما عند الترمذي بسند صحيح: قال: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وأقلهم من يجوز ذلك. يعني أعمار الأمة ما بين 60 و70، وأقل الناس من يتجاوز هذا العمر ويبقى عمره مثلا 80 أو 90 أو 100، قليل جدا اللي بيعدي السن ده، واضح كده؟ طيب لو الصلاة دي بقى اللي هم بيقولوا عليها ديت كفارة ل400 سنة، وفي الرواية الأخرى ل1000 سنة، طب هو هيتكفر له ذنوب 30 40 سنة اللي ما كانش بيصليهم، طب بقية السنين دول يعمل بهم إيه؟ راحوا قالوا بقى زيادة على الحديث بقى ده اللي هو الحديث أصلا المكذوب، راحوا مزودين عليه، قالوا إيه؟ قالوا: فالصلاة الزائدة تكون لأبويه وزوجته وأولاده وأقاربه وأهل بلده. ما شاء الله، يبقى أهل بلده بقى يبطلوا صلاة، تمام، وهو كده يجي في رمضان في الجمعة الأخيرة يصلي الصلاة دي، فتكفر ذنوب إيه؟ تكفر أو تكون يعني كأنها يعني قضت عنه صلاة 40 سنة ولا 30 سنة، والباقي يتوزع بقى على الأهالي وأهل المدينة أو أهل القرية اللي هو عايشين فيها. سبحانك يا ربي، هذا ضلال مبين. طبعا هذا الحديث الذي ذكروه، تمام، هذا حديث موضوع ومكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الكلام يغري الناس بترك الصلاة تماما، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فالصلاة يا حبايبي التي تفوتنا سواء كان ذلك نسيانا أو بسبب النوم، كفارتها قضاؤها، إن احنا نقضيها حين نتذكرها أو حين نستيقظ. قال صلى الله عليه وسلم كما عند البخاري ومسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. فما ظنك بمن ترك الصلاة متعمدا لسنوات طويلة؟ فنشر هذا الحديث المكذوب الذي ذكروه، ده حديث مكذوب موضوع على النبي صلى الله عليه وسلم، نشر هذا الحديث يا حبايبي يغري الناس بترك الصلاة. يقول لك خلاص بقى، طالما الحمد لله رب العالمين لو سيبنا الصلاة 30 40 سنة، نيجي في آخر جمعة من رمضان نصلي ال4 ركعات بالمواصفات اللي قالوها ديت، وخلاص بيتكفر عن كل الصلوات اللي التي تركناها. طب سؤال بقى صغير: ايش ضمنكم ان انتوا هتعيشوا رمضان اللي جاي؟ وايش ضمنك ان انت هتعيش لاخر جمعه في رمضان؟ ما يمكن الانسان يموت قبل رمضان، ما يمكن الانسان يموت في الجمعه الثالثه من رمضان وما يلحقش يصلي الصلاه دي، مع ان هي اصلا الحديث بتاعها مكذوب وموضوع، بس انا ده انا بقول يعني مثلا
افرض ان هو مات قبل ما يدرك رمضان، هل هذا الكلام يقوله عاقل؟ طبعا هذا الكلام يغري الناس بترك الصلاة، حيث انه يخبرهم بانهم يكفيهم انهم يصلوا صلاة واحدة في اخر جمعة من رمضان، وان هي تكون كفارة لكل صلاة تركها هو وأمه وأبيه وزوجته وأولاده وأقاربه بل وأهل بلده أجمعين. كلام عجيب جدا، ده إيه الحلاوة دي؟ يعني يا بلاش يعني الواحد يسيب الصلاة 20 30 سنة ويصلي صلاة واحدة فتكفر ذنوب تركه للصلاة هو وعيلته كلها وكمان أهل بلده، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إذا كان يا حبايبي الصلاة في الحرم المكي بأكثر من 100,000 صلاة كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، كما عند أحمد بسند صحيح قال: وصلاة في المسجد الحرام بأفضل، ما قالش بقى ب100,000، قال أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. والصلاة في مسجد النبي عليه السلام أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، كما ورد في الحديث الذي رواه مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. ومع ذلك لو صلينا في المسجد الحرام أو في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فهي لا تغني أبدا عن الصلوات الفائتة، وإنما المراد منها كثرة الثواب وكثرة الحسنات بفضل الله سبحانه وتعالى. عشان كده بقول يا حبايبي احذروا من طبع أو توزيع أو نشر مثل هذا الكلام ومثل تلك الأوراق على المسلمين، لأن من فعل هذا سيحمل وزر كل من ترك الصلاة. يعني لو واحد نشر الورقة ديت والورقة دي وصلت مثلا ل1000 واحد، فقرأ كده ولم يعلم ان هذا الحديث مكذوب، قال لك الله ايه الجمال ده، يعني لو صليت صلاة واحدة في اخر جمعة في رمضان تكفر لي ذنوب 20 سنة فاتت، طب خلاص اسيب الصلاة وفي اخر عمري اصلي الصلاة ديت في اخر جمعة من رمضان وايه وخلاص كده تكفر اللي فات. من نشر هذه الورقة يتحمل وزر كل من سيترك الصلاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما عند مسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. وفي رواية عند أحمد بسند صحيح قال صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله. ده منطوق الحديث ومفهوم الحديث: والدال على الشر كفاعله. وتذكروا معايا ورقة أحمد، فاكرينه؟ ورقة كان كمية ضلال كان منشورة فيها لا يعلم بها إلا الله، كانت منشورة جدا ومنتشرة في الثمانينات والتسعينات وبداية الألفينات. كانوا ينشروا ورقة كده إن أنا فلان الفلاني الحاج أحمد حامل مفاتيح مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وأن النبي يبلغكم بكذا، وإن اللي ما ينشرش الورقة ديت هيحصل له كذا وحوادث وهيفتقر وهيحصل له وهيموت مش عارف إيه وحماته تخش جيش، حاجات كده إيه شوية خزعبلات. وبعدين يجي يوزعوها على الناس، فالناس يعني تقوم ايه طبعا من الورقه دي 20 ورقه ويوزعوها خايفين يحصل لهم حاجه. فواحد مره جابها لي قال لي: يا شيخنا الورقه دي وزعها ولو ما وزعتهاش هيحصل لك كذا كذا. قلت له: دي مش ورقه الحاج احمد؟ قال لي: قلت له: طيب معاك كبريت؟ قال لي: معاك كبريت. قلت له: هاته. فخدت الكبريت وقمت مولع الورقه قدام عينيه، قلت له: اديني ولعتها وما نشرتهاش، ولو حصل لي حاجه اكتب على قبري ان انا كذبت الحاج احمد حامل مفاتيح المسجد النبوي، مع ان ما فيش حد اصلا اسمه الحاج احمد فاتح حامل مفاتيح المسجد النبوي. فهذه كلها خرافات عياذا بالله. فالرجاء يا اخواني ويا احبابي لا تنشروا مثل هذه الاوراق، ولا تنشروا اي بوست فيه معاني بالمنظر ده، واي بوست واي حاجه قبل ما تنشروها اسألوا أهل العلم حتى لا تحملوا أي وزر أو أي إثم، عافانا الله وإياكم من ذلك. جمعني الله وإياكم مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.